موسى لربه: يا ربي، خلقت ادم بيديك ونفخت فيه من روحك واسجدت له ملائكتك وادخلته الجنة وتبت عليه، فكيف استطاع ان يؤدي شكر هذه النعم كلها؟ فقال له الله: يا موسى، يكفي من ادم انه قال الحمد لله رب العالمين. قال موسى: يا ربي، اذا قال العبد يا ربي وهو راكع ماذا تقول له؟ قال: اقول له لبيك يا عبد. قال: فاذا قالها وهو ساجد؟ قال: اقول لبيك يا عبد. قال موسى: فاذا قالها وهو عاص؟ قال: اقول له لبيك لبيك لبيك. ان الله تعالى يقول لموسى بن عمران على نبينا وعليه الصلاة والسلام وهو يتلقى التوراة: قال موسى لربه: يا ربي، اني ارى مكتوبا في التوراة ان هناك امة تأتي اذا استقرت اللقمة في بطونهم غفرت لهم لانهم يبدأون الطعام بسم الله ويختمونه بالحمد لله. اللهم اجعلهم امتي يا ربي. قال الله لموسى: يا موسى، انهم امة محمد. قال موسى: يا ربي، اني ارى مكتوبا في الالواح ان هناك امة اذا هم احدهم بفعل سيئة فلم يفعلها وتركها من خشية الله كتبتها له حسنة، اجعلهم امتي يا ربي. قال له الله: يا موسى، انهم امة محمد. قال موسى: يا رب، ارى مكتوبا في الالواح ان هناك امة اذا هم احدهم بفعل حسنة ولم يفعلها كتبت له حسنة، فاذا فعلها كتبت له 10 حسنات الى 700 ضعف، اجعلهم امتي يا رب. فقال له الله: يا موسى، انهم امة محمد. فقال موسى: يا ربي، اجعلني من امة محمد.